لفظة الفتيا المنسوبة لغير آل محمد عليهم السلام هي لفظة منحرفة. ما هي سلطة السستاني حتى يفتي؟ هو الفقيه وين له سلطة؟ الفقيه ما له سلطة، ما له كلمة أصلا، ماكو سلطة للفقيه. الفتوى بنعال ما اشتريها أنا، ما لها قيمة الفتوى، ما يحق للفقيه أن يفتي. هذا الكلام شو سواني بالفتوى؟ يعني بالدين ماكو شيء اسمه فتيا. اعطيني حديث ادق لك تحية، غير احنا نتعبد بالحديث.